مرحبا. بحلقتنا هاي هي الحلقة الثانية بمجموعة الحلقات اللي عم نعملها عن التراث الثقافي اللامادي في سوريا. رح نبلش أول شيء بالتذكير بالتعريف اللي أعطيناه بالحلقة الأولى عن معنى التراث الثقافي اللامادي. وبذكر أنه نحن قلنا أنه في 4 خصائص لهذا التراث. أول شيء التراث هو كل ما ينتجه الإنسان أو يقوم به الإنسان من نشاطات على 4 مستويات: المستوى الفكري والمستوى الروحي والمستوى العاطفي ومستوى المهارات اليدوية. الصفة الثانية للتراث اللامادي هي أنه يعبر عن هوية جماعة، هوية يشعر الفرد بأنها تخصه وبأنه من خلالها ينتمي إلى جماعة. الصفة الثالثة أنه مورث، يعني ينتقل من جيل إلى جيل، من الجيل الذي يحمل هذا التراث في صدره، في معرفته، في فكره، وينقلها إلى الأطفال والأحفاد والمريدين بشكل عام من ضمن نفس الثقافة. أخيراً، التراث الثقافي هو عامل في التماسك الاجتماعي، لأنه يربط بين الناس في جماعة واحدة حتى لو كانت ممتدة جغرافياً أو متقطعة جغرافياً. وبذكر كمان أنه حكينا عن التراث اللامادي، قلنا أنه هذا التراث يتمظهر في 5 مجالات. المجال الأول هو التقاليد الشفهية وأشكال التعبير عنها. المجال الثاني هو فنون الأداء وتقاليد العروض. المجال الثالث هو الطقوس والممارسات الاجتماعية والاحتفالات الاجتماعية. المجال الرابع هو المعارف والتقاليد والمهارات المتعلقة بالطبيعة والكون. والمجال الخامس والأخير هو المهارات المرتبطة بالصناعات التقليدية والحرف التقليدية. عندما نتكلم عن التراث الثقافي اللامادي في سوريا ونتكلم عن غنى هذا التراث، وقلنا نحن أن هذا التراث يتعرف بالهويات الموجودة، وأقصد هنا الهويات الطبيعية، الهويات التي لا تتعلق بالنوع السياسي للبلد، بالنظام السياسي في البلد، وإنما في الثقافات الطبيعية التي تأتي بالوراثة والتي تأتي بالانتماء الطبيعي. وهذه الثقافات تقسم عادة إلى 4 أقسام. عندنا ثقافات قومية أو إثنية تتعلق بالانتماء أو بشعور الانتماء الهووي إلى الثقافة القومية، ويعرفها بشكل أساسي اللغة. وعندنا أيضا الثقافات الطبيعية المرتبطة بالأديان وبالانتماءات المذهبية والطائفية. وعندنا ثالثا الانتماءات الجهوية وما يرتبط بها من ثقافات، ونقصد بجهوية الأقاليم، إذ لابد أن نميز ما بين ثقافة أهل الجبل وثقافة أهل البادية، ثقافة أهل البحر أو الساحل وثقافة أهل الصحراء. ما يجب أن نتكلم عنه عند الحديث عن غنى التراث الثقافي اللامادي في سوريا هو بالتحديد النوعين الأولين من الثقافات الطبيعية، وأقصد بذلك الثقافات القومية والثقافات الدينية. نبدأ إذن بالكلام عن الثقافات القومية. ما هي الثقافات القومية الموجودة في سوريا؟ طبعا هناك الثقافة الكبرى المهيمنة والتي ينتمي إليها القسم الأكبر من الشعب السوري، من المواطنين السوريين، وهي الثقافة العربية. الثقافة العربية أولا هي الثقافة الأكثر انتشارا. طبعا الدولة السورية الآن هي دولة عربية، واللغة العربية هي اللغة المعتمدة، اللغة الرسمية في الدستور السوري. الثقافة العربية وصلت إلى المنطقة في القرن السابع الميلادي مع الفتوحات العربية الإسلامية، ومن المؤكد أنه كان هناك وجود للعرب في المنطقة قبل وصول الفتوحات الإسلامية.
الثقافة الثانية هي الثقافة الكردية، وأنا أحاول أن أقدم الثقافات من حيث حجمها في البلاد. الثقافة العربية هي الأكبر، الثقافة الكردية هي الثانية. الوجود الكردي ينقسم إلى قسمين في سوريا: قسم أصيل بمعنى أننا لا نعرف تماما متى وجد في هذه المنطقة، هناك من يعيده إلى القرن الثاني عشر، وهناك قسم مهاجر هاجر من الشمال من تركيا في أيام الظلم العثماني وبعد ذلك، وتوزع الأكراد في الشمال وشمال شرق سوريا، ولهم وجود قوي جدا في هذه المناطق، بل وحتى في كثير من المدن السورية التي هاجروا إليها أو إلى محيطها. ونحن نعرف أن في دمشق مثلا هناك مجموعة كردية كبيرة اندمجت مع المجتمع العربي، وحتى تكاد تنسى لغتها الأصلية وطقوسها وثقافتها الكردية، لكن تبقى تحتفظ مثلا بأسماء العائلات الكردية، وتبقى تشعر بهذا الانتماء الهووي إلى هذه الثقافة الأصيلة. هناك أيضا الثقافة الشركسية، وهي ثقافة الشركس الذين جاءوا من شمال غرب القوقاز إثر انتهاء حرب القوقاز عام 1864، وفي قرار إنهاء الحرب في 21 أيار، وإجبار الشركس على ترك مناطقهم ودفعهم للهجرة نحو الجنوب، فجاءوا من تركيا إلى سوريا، وفي سوريا وضعتهم السلطات العثمانية في مناطق محددة تخدم مصالحها العسكرية والاقتصادية، فوزعتهم مثلا على البلدات والقرى الممتدة على نهر الفرات لحماية القوافل التركية المتجهة نحو العراق، ووضعتهم أيضا في القرى والبلدات الممتدة على خط حديد الحجاز الواصل إلى مكة وإلى الحجاز في المملكة السعودية. نجد أيضا في سوريا الثقافة الأرمنية التي يحملها المواطنون الأرمن، وتتواجد الثقافة الأرمنية في سوريا عن طريقين أو من تاريخين مختلفين. فهناك المواطنون المتجذرون في شمال غرب سوريا، وهم من بقايا المملكة الأرمنية التي قامت بين القرن الأول والقرن الثالث ميلادية، وكانت تمتد من يريفان وحتى اللاذقية على الساحل الشرقي للبحر الأبيض المتوسط. وهؤلاء الأرمن ما زالوا موجودين في هذه المنطقة حتى الآن، وهم قلة لكنهم موجودون. وهناك القسم الأكبر من الأرمن الذين هربوا من المجازر التي تعرضوا لها في تركيا في 1920، وانتشروا في كل المنطقة، سواء في سوريا الحالية أو في لبنان أو في فلسطين حتى، ونجد منهم كثيرا في منطقة حلب بشكل خاص. أيضا هناك الثقافة التركمانية المنتشرة في كل المدن والبلدات السورية، والتي تتميز بأنها كثيرة الاندماج، عميقة الاندماج بالمجتمع السوري وبالثقافة العربية. إضافة إلى كل هذا يمكن أن نتكلم عن بعض القوميات الصغيرة المنتشرة هنا وهناك، مثل الأرناؤوط يتكلمون الألبانية، ومثل القزق وغيرهم. إلى جانب الثقافات الطبيعية القومية نتكلم عن الثقافات الطبيعية الدينية، وأذكر دائما عندما نقول الثقافات الطبيعية أنها الثقافات التي يكتسبها الإنسان من المجتمع الذي يوجد فيه.
هذه الثقافات الدينية كثيرة جدا وأكثر من أن تحصى ربما في سوريا. هناك طبعا الثقافات الإسلامية والثقافات المسيحية والقليل جدا جدا من الثقافة اليهودية التي كانت موجودة بقوة لكنها انتهت أو لم يعد لها وجود يذكر. نبدأ بالثقافات الدينية لكي نظهر هذا التنوع. عندنا المكون الأساسي الإسلامي، الثقافة الإسلامية، والثقافة الإسلامية تضم في عباءتها الكثير من التنويعات. هناك السنة الذين يشكلون القسم الأكبر من المكون الإسلامي في سوريا طبعا، وهؤلاء السنة هم بشكل عام من الشافعيين والأحناف. أيضا نجد داخل السنة الكثير من الأخويات الصوفية التي تتميز بنقاط مختلفة في التراث الثقافي الممارس من قبلها، سواء في الرقص أو في الصلاة أو في أدعية أو في الأذكار أو إلى آخره. يأتي بعد السنة العلويون الذين يشكلون نسبة صغيرة نسبيا أيضا في سوريا. طبعا نحن نتكلم عن التقسيمات سواء القومية أو الطائفية الدينية، لا نعطي إحصاءات لأن هذه الإحصاءات غير موجودة، فهي فقط تقديرات. العلويون موجودون في سوريا ولهم ثقافتهم الخاصة. الإسماعيليين الذين ينتشرون في 4 بلدات: سلمية، مصياف، القدموس، ومنطقة نهر الخوابي. نجد أيضا المرشديون وهو آخر تشكيل إسلامي في سوريا وهو محصور في سوريا. ونجد إضافة لذلك الدروز الموحدون. كل هذا إضافة إلى مكون شيعي صغير جدا لكنه موجود بشكل خاص في منطقة الست زينب القريبة من دمشق، إضافة إلى وجوده في بعض الأماكن الأخرى على امتداد الجغرافيا السورية. المكون الديني الثاني أو الثقافات الدينية الثانية في سوريا هي الثقافة المسيحية. وأيضا كما الثقافة الإسلامية متشعبة ومتنوعة، كذلك الثقافة المسيحية متشعبة ومتنوعة. المكون الأكبر في الثقافة المسيحية السورية هم الجريك أرثوذكس المنتشرين في جنوب الغرب الشمال وفي حلب، ثم الجريك كاثوليك والملكيت الملكيين الموارنة، ونجد أيضا النسطوريين والكلدانيين في منطقة الجزيرة، إضافة إلى الأرمن الذين ينقسمون إلى أرمن كاثوليك وأرمن أرثوذكس والقليل من الأرمن البروتستانت، دون أن ننسى بالطبع السريان، وهناك السريان الكاثوليك أيضا والسريان الأرثوذكس، وهناك أيضا البروتستانت بكنائسهم المختلفة. بشكل عام يمكن أن نقول إن في سوريا 11 كنيسة مسيحية. وكما ذكرت هناك القليل الباقية من اليهود الذين يتوضعون في مدينة دمشق وأعدادهم بالعشرات ربما أو أقل. هذا التنوع الكبير في الثقافات الموجودة في سوريا يتمظهر ويبدو للعيان من خلال التنوع الكبير في مظاهر التراث اللامادي. وأولى هذه المظاهر وأهمها على الإطلاق هي اللغة. لذلك نرى في سوريا مثلا مجموعة من اللغات يبلغ تعدادها 9 لغات، هي اللغة العربية، اللغة الأرمنية، اللغتان الشركسيتان الأديغية والأبخازية وربما لهجات أخرى، اللغة الكردية بقسميها السوراني والكرمنجي تحديدا، اللغة الآرامية أو ما يسمى باللغة السريانية الغربية وهي اللغة التي كانت لغة السيد المسيح وما زالت موجودة في 3 بلدات قريبة من دمشق في شمال شرق دمشق، وهي معلولة وجبعدين وبخعة. أيضا اللغة التركية التي يتكلمها التركمان، إضافة إلى اللغة الألبانية التي يتكلمها القلائل الباقون من المواطنون الأرناؤوط الموجودون بشكل خاص في دمشق.
ونجد أيضا هذا التنوع متمثلا في الموسيقى مثلا، في الآلات الموسيقية. هناك آلات موسيقية كثيرة مستعملة في الموسيقى التقليدية التراثية في سوريا، ولكن هذه الآلات ليست مستعملة لدى كل القوميات، وإنما فقط في ثقافات محددة. صحيح أننا نجد العود، الدربكة، الناي بكل أنواعه، الكمان ضمن التخت العربي أو في الموسيقى العربية، لكننا نجد الزرنة، ونجد أيضا البربان والبشينة والبخشتيش عند الشركس، ونجد أخيرا الددوك، وهي الآلة الخاصة، آلة النفخ الخاصة بالمكون الأرمني. وتحت هدى عند الحديث عن التنوع الثقافي في سوريا وعن تنوع التراث اللامادي الثقافي، لابد من الوقوف قليلا على وضع هذا التراث اليوم في الأوضاع التي تعيشها سوريا، وبخاصة عند موضوع التشريد القسري الذي يعاني منه السوريون أو قسم كبير من السوريين بحالتين: حالة التشريد داخل سوريا أو ما يسمى بالنزوح، وحالة التشريد خارج سوريا أو اللجوء. عند الناس الذين اضطروا إلى ترك بيوتهم توخيا لأمان منشود أو هربا من موت محقق، هم أشخاص فقدوا الكثير من مقومات الثقافة التي يعيشون فيها. أول شيء فقدوه هو المجتمع أو الحاضنة الاجتماعية التي يمارسون فيها طقوسهم، يعيشون فيها تراثهم اللامادي، ويتعاملون بمعطيات هذا التراث الثقافي الخاص بهم. من حق الناس الذين تركوا بيوتهم والذين تعرضوا إلى هذه المخاطر، من حقهم أن يحتفظوا بتراثهم الثقافي، فهذا مكون أساسي في شخصيتهم، في هويتهم. لذلك يجب العمل بزخم لكي نحافظ على التراث الموجود لدى هؤلاء الناس. هذا العمل يكون بجهود السوريين أولا أنفسهم، ولكن أيضا بدعم المنظمات المختصة مثل اليونسكو وغيرها في الحفاظ على الثقافة. نلاحظ لدى اللاجئين ولدى النازحين أن كثيرا من المعطيات التراثية، من الموارد التراثية الثقافية اللامادية تنفقد. مثلا
نحن نسأل الأطفال عن الألعاب التي يعرفونها، ألعاب الأطفال، فنكتشف أنهم نسوا أو لا يعرفون هذه الألعاب لأن أحدا لم يعلمهم هذه الألعاب، لم ينقل لهم هذه الألعاب. نسألهم أيضا عن الأغاني التراثية أو الأغاني التي ترافق لعبهم، لا يعرفونها، لم يسمعوا بها أبدا لأن أحدا لم يعلمهم هذه الأغاني. الناس الذين يحفظون هذا التراث إما ماتوا أو تشردوا أو انشغلوا بأمور أخرى أهم بكثير من أمور نقل الثقافة، أمور لها علاقة بالبقاء على الحياة. لذلك موضوع التشرد القسري يحتاج إلى الكثير من العناية إذا كنا نهتم بالتراث الثقافي اللامادي. 8 9 10 فتح حرب الجوري يلي قدامي ويلي وراي ميت. واحدة لا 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 فلا بد من العمل على أن لا يضيع هذا التراث مع ضياع الناس الذين يحملونه، مع الانتهاكات الكثيرة التي تلحق بالناس الذين يحملونه، من تهديم للحواضن الاجتماعية، من تهديم للبيئات التي يعيشون فيها، ومن قتل للناس الحاملين هذا التراث. أيضا نذكر في سياق الحديث عن التشييد القسري وعلاقته مع التراث اللامادي لأن هذا التراث ضروري جدا لمن يريد إعادة بناء سوريا. هو ضروري من طرفين أو من جهتين. من جهة أولى هو ضروري للحفاظ على شخصية السوريين، شخصيتهم الثقافية التي تعطيهم شعورا بالأمان وتعطيهم شعورا بالانتماء وتعطيهم سببا لمتابعة العيش. وأيضا ضروري من جهة ثانية لبناء التماسك الاجتماعي، لأنه ليس من الممكن أبدا أن نفكر بإعادة بناء البلد دون التفكير بالتماسك الاجتماعي، لأن إعادة الأعمار لا تكون فقط في إعادة بناء ما تهدم، لا تكون فقط في ترميم الآثار وفي بناء المادي، وإنما أيضا تكون في إعادة ترميم التصدعات المجتمعية، في إعادة ترميم النفسية، إعادة ترميم الشخصية السورية. والشخصية السورية هناك الشخصية السورية الوطنية وهناك الشخصية السورية المواطنية، الشخصية التي تنتمي إلى ثقافتها الخاصة والتي تشعر بأمانها وتشعر بأهميتها من خلال ممارستها لهذه الثقافة.